السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم سعد الحجر من قناة سعد الحجر. إن شاء الله النهاردة هناخد درس جديد من دروس أدوبي فوتوشوب، فيا ريت تتابعونا للآخر وما تفوتوش ولا ثانية في الفيديو. ولو عجبكم الفيديو لايك وشير وكومنت، انزلوا تحت تفعلوا الجرس تخلوه على كل عشان يوصلكم كل جديد. الفيديو النهاردة إن شاء الله مهم جدا ويلا بينا. إن شاء الله احنا أول حاجة نتكلم فيها هي الجي اي اف او الجيف. الجيف ده بيستخدم في المواقع، بيستخدم في اعلانات السوشيال ميديا، بتلاقي فيه حركة بسيطة كده معمولة على التصميم. فيلا نشوف مع بعض كده هنبدأ ازاي. اول حاجة بتفتح الملف بتاعك، فايل نيو، وبتختار البكسل، لازم يكون بكسل، وبتختار مثلا 1900 في 900، حاجة تكون مربعة بحيث ان هي تبان على السوشيال ميديا بشكل كامل. والريزوليوشن بتاعك مثلا يبقى 72 عشان ما يبقاش تقيل. احنا ما يهمكش فيه الدقة في حاجة لانه مش هينطبع طبعا، هو دي حاجة هتبقى على الانترنت، وتبقى الصيغة بتاعتك RGB، وتقول كرييت. طبعا انت عشان تشتغل على الموشن او على جيف هتيجي هنا على الويندو وتيجي تحت كده تلاقي حاجه اسمها تايم لاين، بيفتح معاك بالشكل ده. طبعا انت قدامك خيارين، الاختيار الاولاني اللي هو كرييت فيديو تايم لاين وكرييت فريم انيميشن. انت لو هتشتغل تعمل فيديو هتعمل كرييت فيديو تايم لاين، لو هتشتغل انيميشن بسيط اللي هو مثلا دخان، نار، ومضه مثلا، حاجه بتبرق، حاجه بتتحرك، تشتغل على الفريم انيميشن. هنيجي نختار تاني اختيار، مثلا في الاول هنختار كرييت فريم انيميشن ونضغط عليها تاني، هيبان قدامي بالشكل ده. بكبر شويه كده عشان اشوف، وده طبعا ده الملف اللي موجود معايا. طبعا بضغط هنا ضغطه واحده بحيث ان هو يبقى لاير، واقدر اشتغل عليه كانه ملف فوتوشوب عادي خالص، ما فيش اي حاجه، عادي ما فيش اي مشكله فيه خالص. اجي مثلا اعمل باك جراوند جريدينت مثلا ولا حاجه واضغط، اشتغل طبيعي جدا. خلاص انا عملت مثلا الشكل ده. عايز مثلا احط كلمه معينه بشكل معين، باجي مثلا بحرف التي واضغط هنا كده، كنترول تي مع الالت، كبر جيبها في الوسط. عايز تغير لونها بضغط ضغطتين عليها، وباجي هنا مثلا واخليها مثلا بالابيض، اعمل لها برضو ظل عادي، واعمل لها كل الافكتات اللي انا عايزها، كأن بص ملف عادي جدا خالص. يعني ما كده احنا عندنا الكلمه دي هي، عايز الكلمه دي بقى تتغير، ديت هتفضل ثابته، اما الكلمه هي اللي هتتحرك. باخد منها لاير تاني الكلمه دي نفسها، يا اما اسحب كده واضغط هنا واسيبها هنا كده تعمل لي لاير جديد، يا اما كنترول جا من الكيبورد هتديني لاير تاني. اطفي ده كده مثلا واشتغل على اللي فوق، خليه مثلا لون مختلف عن اللي قبله، خليه مثلا اصفر برتقاني شويه. اوكي كده عندي اللون ده وعندي اللون ده، حلو الكلام. هاجي اعمل، طبعا انا عايز اعمل كمان ملف مثلا عشان تعمل معايا تدرج الوان، كنترول جا واغير لونه، خليه ولا يكن احمر. اعمل كنترول جا واغير لونه واخليه ازرق مثلا، ازرق فاتح شويه بحيث يبان. كده انا عندي الارضيه واحد، وهنا الاختلاف. هاجي اعمل كنترول جا من الارضيه واسحبها واطلعها فوق ده، اجيب دول بقى الاثنين، اجيب دول الاثنين مع بعض وكليك يمين عليهم، واعمل حاجه اسمها كونفيرت تو سمارت اوبجكت، وابين ده واخد ده مثلا، يا اما اسحبها فوق اعمل كنترول جا، يا اما الت واسحب فوق واسيبها هنا كده، والاثنين دول اضغطهم على بعض، كليك يمين كريت تو سمارت اوبجكت، واجيب ده الت واسحبه فوق كده واسيبه. نفس الحكايه نفس التكرار، والاثنين مع بعض تو سمارت اوبجكت. بعمل سمارت اوبجكت ليه؟ عشان لو انا حبيت اغير على الملف وضغطت هنا ضغطتين مثلا على السمارت اوبجكت وقلت اوكي، بيفتح لي اللاير اللي انا عايزه لوحده خالص، وبغير عليه وبظبط عليه اللي انا عايزه. بنقفل ده خلاص، طبعا ما فضلش ده الا ده وده، الاثنين بعملهم مع بعض بالشيفت، بنشطهم وكليك يمين سمارت اوبجكت. كده عندي كام؟ 4 ملفات انا عايزهم كلهم يبانوا. طبعا مفيش الا واحد بس هو تبين. باجي هنا كده واعمل ايه؟ في حاجه اسمها ميك فريمز فروم لاير. خلاص كده ظهروا كلهم مع بعض. لما اجي اشغل اشتغل بالطريقه دي. طبعا من هنا بتقدر تشغل وتوقف، من هنا تقدر تزود فريمات، من هنا تضيف ملف جديد، من هنا تحذف. الامور بسيطه في الجيف، في حاجه بسيطه خالص نقدر نستخدمها في الجيف. احنا دلوقتي الملف ده عايزين نحفظه، بنحفظه ازاي؟ له طريقه حفظ. بنيجي هنا من قائمه فايل اكسبورت سي فور ويب لاجنسي اللي هو الت شيفت كنترول اس، ونضغط تظهر لنا بالشكل ده. نصغر شويه كده ونيجي هنا فوق نجيبها على الاوريجينال، ونيجي الجيف ونيجي هنا في الاختيار الاولاني اللي هو الجيف 128، وهنا جيف وهنا 128، وديت نكون متاكدين ان هي متنشطه كونفيرت تو اس ار جي بي.
ونيجي تحت هنا لو عايزين نغير في المقاس ولا حاجة ونظبطه، ونضغط هنا كده في اللوب اوبشن. اللوب اوبشن ده نخليها فور ايفر، عشان لو عشان التكرار يكون على طول، الفيديو يخلص ويبدأ تاني زي ما هنشوف كده دلوقتي مثلا التجربة كده هيبقى بالشكل ده. واجي اقول سيف، اختار مثلا سطح المكتب واسجله باي حاجة انا عايز اسجلها واقول سيف. خلاص كده الملف معايا، باجي هنا كده بضغط عليه بيبقى شغال معايا بالطريقة دي. ده كده جاهز تحطه على الانترنت، على الانستجرام، على الفيسبوك، على التويتر. احنا معانا الصورة دي. الصورة دي مثلا عايزين نشتغلها فيديو، نعمل حاجة فيها كده تبقى هي حاجة واحدة بس اللي بتتحرك وبتعبر عن التصميم بتاعنا. لو هنعمله مثلا سوشيال ميديا، الملف معانا اهوت، بنعمل مقاسنا زي المرة اللي فاتت بالبكسل 900 مثلا او اي رقم انت عايزه، بس اهم حاجة يكون يمشي مع المقاسات. انت اكيد عارف المقاسات بتاعت السوشيال ميديا كلها، فانت براحتك يعني. وفي الاخر طبعا يكون ار جي بي وكرييت. خلاص كده باخد الملف بتاعي احطه هنا واقفل الاصلي خلاص. طبعا بصغر بكنترول سالب واعمل كنترول تي، اصغر اكتر، وبالت واضغط واسحب، واجيب الملف بتاعي هنا كده اكبره شويه، انتر، كنترول زيرو. تمام. انا عايز احرك عقارب الساعه دي بس، اللي هو العقرب بتاع الثواني ده مثلا او بتاع الدقايق او كده، اي عقرب فيهم. طبعا احنا هنعمل حاجه عملي كده يعني ايه بخطواتها عشان ايه تثبت في دماغك. هنيجي طبعا ايه نرسم دول باي اداه سيلكشن، يعني ما فيش اي مشكله. البين تول مثلا، ونيجي كده نرسم كل جزء لوحده. هنبص فوق كده، هنخلي الفيل بتاعنا اسود، والستروك نلغيه خالص، ما نخليش فيه ستروك، ونعمل اللاير اللي بعده. هنجيب من هنا كده، نبدأ نرسم براحتنا عشان نظبط التصميم. نجيب دي كده، مش لازم نفس يعني الرسمة، لكن احنا بنعمل حاجة ايه ان انت ازاي تبدأ تشتغل يعني. ودول طبعا هيبقوا لاير واحد، في الاخر هندمجهم مع بعض، يعني ده واللي تحته ندمجهم مع بعض مع الشيفت طبعا، كنترول اي، ونسميه انيميشن مثلا. والعقارب دي ندمجهم في بعض برضه، كنترول اي، نخليهم عقارب. ودي طبعا الصورة الرئيسية، ممكن نخليهم الاتنين مع بعض في الباك جراوند، يعني دي تبقى الباك جراوند صورة واحدة وتبقى بالشكل ده. يبقى اللي هيتحرك معانا الانيميشن اللي هو ده بس، اما العقارب وديت مش هيتحركوا. بس طبعا احنا عاملين دول عشان هنشيل اللي موجودين في الصورة. اللي موجودين في الصورة طبعا احنا هنا مفيش، ما عملناش هنا طبعا المكان اللي هو بيطلع منه العقارب، جهر العقارب زي ما بيقولوا. تيجي هنا كده تاخد الدايرة، تعمل لاير مع الشيفت كده، وتديها لون زي ما انت عايز بقى، اصفر مثلا عشان يقرب برضو من الشكل، ونخليه تحت اللايرات. هنخفي دول كده، ونيجي على دول، نجيب الدروبر بتاعنا، ناخد اللون بتاع الارضية، ونجيب البروش بتاعتنا ونشوفها اللي هي فين تكون هارد شوية، ونيجي نعلم على او ننشط الارضية، نجيب البروش بتاعتنا ونبدأ نمسح. تمام. نكبرها شوية من حرف الدال، هنشيل دول خالص كده عشان نجيبهم تاني، ونصغر شوية، نشيل دي. نجيب بقى رقم ال 11 ده مثلا، اخد منه الواحد، كنترول سي كنترول في، واجيبه هنا. ولو هكتب انا بنفسي بقى الزيرو، اتصرف بقى يعني. طبعا ما جاش معايا رقم انجليزي، هاجي هنا على حرف الاي ده، واجي تحت هنا اجي على ار تي ال ارابيك. خلاص كده جه معايا مثلا، يبقى بالشكل ده. واحاول اخد بقى درجة اللون كده. اوكي، يبقى التلاتة دول كده يندمجوا برضو في التصميم. كنترول اي، نشاطهم كلهم مع بعض بشيفت، وكنترول اي بيبقوا ارضية. يبقى كده قدامنا الساعة فاضية. بنزل بقى العقارب بتاعتي كده والعب، احاول اخلي العقارب برضو فيها سينس كده، مش باينة قوي كده. اخش على درجة اللون برضو القريبة من التصميم، وهنا برضو نفس الحكاية، ضغطتين هنا كده بيبان معاك التيبل بتاع الالوان. ممكن شوية واقعية، اديها ظل كده، اقلله شوية كده، السايز بتاعه اقربه هنا كده شوية مثلا كده بالطريقة دي. تمام. احنا هنحرك عقرب الثواني اللي هو ده. المقصود من الدرس ده التحريك، يعني ازاي احرك مش التصميم يعني. باجي هنا على قائمة ويندو واختار تايم لاين، واجي تحت هنا كريت فريم انيميشن. احنا مش عايزين فري انيميشن، احنا عايزين كريت فيديو تايم لاين. نضغط عليها ونكبر شوية كده، يبان لي كل الملفات اللي موجودة هنا جايه هنا ما عدا الباك جراوند، احنا مش جايبينها. المفروض تتفتح كده، نضغط على القفل اللي كان هنا كده وتيجي هي معانا. تمام. تايم لاين
بيبقى فيه ديت اللي هي بتشغل الفيديو، وبالنسبة ده السلايدر بتاعنا، وهنا ده الصوت تقدر تكتمه وتقدر تشغله. ومن هنا في الترس، علامة الترس ده الرؤية بتاعتك للفيديو، الريزوليوشن بتاع الفيديو. وده اللوب، لو مش متعلمة كده علمها لوب بلاي باك عشان الفيديو يتكرر معاك تاني، كل ما يخلص يبدأ من جديد. بالنسبة لديت ده علامة المقص. انت لما تيجي تنشط على حاجة معينة وتقص، بتبدأ هي تقص لك الجزء اللي انت عايزه. تيجي هنا تقص، خلاص كده تقص معاك، وتبدأ تعزف الجزء اللي انت عايزه من بديليت. اي ملف من دول بتفتح قصاده كده، تضغط هنا بتلاقي قدامه بوزيشن، اوبسيتي، ستايل، فيكتور ماسك، مش عارف ايه الكلام ده. احنا طبعا مش عايزين كل ده، احنا عايزين نخلي طبعا عشان نشتغل او اللاير بتاعي يشتغل عليه الانيميشن. بتيجي على اللاير بتاعك وبتعمل اللي هو كونفرت تو سمارت اوبجكت. تفتح كده تاني هتلاقي 3 اختيارات: ترانسفورم، اوبسيتي، ستايل. ترانسفورم التحريك، الاوبستي اللي هي الشفافيه بتاعه اللاير. ستايل بتقدر تعمل ستايل خاص باللاير اللي انت عامله. هنبدا الاول بترانسفورم. انا عايز اعمل للعقرب ده التفاف. بضغط هنا على التايم ده، المنبه ده اللي جنب الترانسفورم، بيديني علامه صفراء هنا اسمها فريم. هنا في الجزء ده العقرب بالشكل ده. طيب انا عايزه في الجزء ده، في الثانيه دي، ما يكونش هنا، يكون في مكان تاني. طيب اعمل ايه بقى؟ ابدا اكبر كده على الجزء اللي انا عايز احرك عليه اهو، عشان اشوف انا هعمل ايه، لان فيها تكه كده ايه لازم تكون معايا فيها. بعمل كنترول تي، واجي هنا على الانكر بوينت دي، اجيبها في الجزء اللي في الوسط ده اللي ماسك العقرب من النص، عشان لما اجي طبعا ارجع كده تراجع كده، لما اجي الف كده ما يطلعش مني الجزء الخلفي ده، يطلع مني بره الجزء اللي انا عايزه. ده انا عايز جزء بس هو اللي يلف كله مع بعضه، نسبه وتناسب. بسحب كده بالت واحط هنا، تمام. وباجي اسحب، باجي هنا كده، اول ما يتغير معايا المؤشر للشكل دوت بلف واجي هنا واقول انتر، بيديني كي فريم تاني هنا. شوف كده، اجي اشغل بيديني اللفه اللي انا عملتها. واجي تاني عند الثانيه دي كده، طبعا دي اللي فوق دي الثواني، طبعا ما تكترش كتير، على قد الثواني اللي احنا عايزينها بس وخلاص. اجي هنا كده مثلا واعمل كي فريم، اجي كده كنترول تي وبالت، واسحب الانكر بوينت بتاعتي واحطها في الوسط تاني، والف اللفه بتاعتي ايا كانت اللفه كده مثلا، عادي يعني مفيش اي مشكله. واقول انتر، اعطاني هنا فريم تاني اهو. لما اجي اسحب كده وارجع واشغل، هتلاقي مشي لغايه الجزء اللي انا وقفته عنده. اجي عند الثانيه اللي بعدها كنترول تي واجي الف، اول ما يتغير معايا المؤشر من هنا لهنا كده ابدا الف واقول انتر، هيديني كي فريم. وكرر العمليه دي لغايه ما ترجع في نفس المكان اللي كان فيه. طبعا لما احب اضيق المسافات، طبعا عشان اجيب ده كله هنعمل انكر بوينت، هنعمل فريمات كتير، فممكن نقرب كده، نسحب كده، نقدر نسحب من هنا كده، نضغط على الحاجه اللي احنا عايزين نضغطها ونقرب المسافات. طبعا انت المفروض تظبط المسافات مظبوط على اللي فوق ده، بس احنا طبعا عشان الفيديو ما يطولش مننا بنحاول نسرع الموضوع شويه. خلصنا خلاص، نرجع كده ونعمل تشغيل، يبدأ قدامنا الشكل بالطريقة دي ويعيد نفسه طبعا عشان احنا عملنا لوب بلاي باك. نشوف الشكل من بعيد بقى كده، نشغل، هيبقى الشكل قدامنا بالطريقة دي. وانت تقدر طبعا تعمل انت افكارك، وتشوف افكار كتير وتتفرج على حاجات كتير، وتقدر تعمل لنفسك شكل على السوشيال ميديا في التصميمات بتاعت السوشيال ميديا، بحيث ان انت تبين الشكل بتاع العميل بشكل احترافي شوية ويلفت النظر، بدل ما هو شيء ثابت. انت بتبدأ تعمل تاتش بسيط، عايزين مثلا نكتب حاجة هنا مثلا كده او تبان مع الشغل اللي احنا عاملينه. برضو بتشتغل عادي خالص، تجيب حرف التي وبتكتب هانت مثلا، يعني نكتب مثلا هانت، الحمد لله على السلامة يعني كده. والكلمة دي بقى يعني احنا طبعا هي جت هنا على التايم لاين هنا، طبعا عشان التايم لاين كان في الجزء ده السلايدر بتاعه، فاحنا هنجيبها كده، خليها من الأول خالص. وممكن نغير شكلها كل شوية، يعني مثلا هنا في الأول تبقى بلون، بعد كده تبقى بلون، يعني مثلا نعمل منها كنترول جي نسخة تانية، ماشي، ونجيبها تبدأ مثلا من هنا كده، نسحب كده ونيجي من هنا. طبعا لو عايزين نقصر ولا حاجة في الفيديو او في اللاير، نيجي هنا كده نعمل كده، ونخلي دي مثلا لونها
ازرق او احمر مثلا. نجيب ناخد نسخة تانية برضو منها ونصغر شوية كده مثلا ونسحبها كده، ودي تخلص دي تيجي على طول. لو جينا سحبنا كده نوريكم بس نكتب حاجة تانية مثلا بلون تاني، ساعات مثلا نصغرها شوية الكلمة، نعمل واحدة منها تاني نغير الكلمة. طبعا نشيل الحاجات اللي تحت دي كلها نطفيها عشان نعرف نشتغل. الحلم نخليها مثلا بالأخضر مثلا يتحقق. ناخد بقى كده السلايدر دهوت نسحب كده نضيق كده نجيبها على قدها بالظبط، التلاتة يبقوا على قد بعض كده ونحرك واحد واحد ونيجي نشغل كده. تمام خلاص احنا كده على ده على اخر الفيديو. حاول اعدلهم بقى بحيث ان هم يقفلوا على اخر الفيديو، ما يبقاش في اخر الفيديو حاجه فاضيه، بحيث ان هم يبداوا تاني من جديد. ونشغل وتبدا من جديد كده. تمام معاك اعلان زي الفل، وتكتب مثلا اسم الدكتور هنا مثلا فلان الفلاني، مثلا ارقام التليفونات والحاجات. الحاجات دي بتاعتك انت بقى، بس انا بتكلم عن التحريك. نحفظ الملف بتاعنا، هنيجي هنا على ملف ونروح على اكسبورت، ونيجي على حاجه اسمها ريندر فيديو ونضغط عليها. بتظهر لنا الواجهه دي. طبعا هنا النيم بتكتب اسم الحاجه مثلا نسميه الحلم. تمام. هنا المكان سيلكت فولدر، المكان اللي انت عايزها على الديسكتوب مثلا. تيجي هنا زي ما هي كده ادوب ميديا انكودر 264 زي ما هي. عايزها بقى بالجودة اللي انت عايزها، عايزها لليوتيوب، عايزها الحاجة، خليك دايما على الهاي. لو الحاجة بسيطة، لو هي ثواني بسيطة، لو حاجة كبيرة حاول تنزل بقى يعني شوية، لان الحاجات دي كلها هتبقى سوشيال ميديا فعادي. لكن لو انت عايز يوتيوب هتخش بقى على الجودة الاتش دي والحاجات دي. هنخليها هاي كواليتي وده المقاس بتاعها. تمام. ما تغيرش حاجة، ما تحاولش تغير حاجة في الحاجات اللي موجودة ديت. هتقول له ريندر، يبدأ هو يرندر بروجريس الفيديو. خلاص كده الفيديو اتحفظ معانا. ونطلع بره كده نشوفه، يبدأ يبان قدامي بالشكل ده. وبكده يكون الفيديو خلاص بتاعنا خلص النهارده، ويا رب يكون افدتكم بأي حاجة. وما تنسوناش من لايك والشير والسبسكرايب، تنزلوا كده تفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا يجعله في ميزان حسناتنا جميعا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.